السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفكم فيديو جديد نشرح لكم فيهم quelques applications ديال لا فونكسيون ln. وقبل ما نبداو خصني نذكركم بشي قواعد ان شاء الله نشوفوهم. عندنا si soit a un nombre strictement positif et b un nombre strictement positif, donc ln ديال a plus ln ديال b est égal à ln de a fois b. صافي كانت عندكم مثلا ln ديال جوج plus ln ديال 3 هي ln ديال 2 fois 3 c'est 6. ln ديال a moins donc هذه القاعدة الأولى. هذه الثانية ln de a moins ln de b c'est ln de a sur b. صافي مثال ln de 4 moins ln de 3 هي ln de 4 sur 3. ln ديال a à la puissance n هي n ln de a. Exemple, ln ديال 2 à la puissance 3 هي ln هي 3 ln de 2. تنشدو هاديك n تنحطوها تتولي 3 ln de 2. Un autre exemple, ln de 16. شنو هي ln de 16 هي ln de 4 à la puissance 2 اللي هي 2 ln de 4. راه ماشي ولا بدا تكون عندك لا بويسونس، يمكن لك انت تخلق هذيك لا بويسونس. دابا هنا 16 رديتها 4 على بويسونس 2 وهذيك جوج تتهبط تتولي 2 ln de 4. ولا نردوها مثلا ln de 16 نردوها هي ln de 2 على بويسونس 4 لان 2 على بويسونس 4 راه هي 16 هي 4 ln de 2. ln maintenant un autre exemple ln de 27 هي ln ديال 3 à la puissance 3 هي 3 ln de 3. Il faut faire attention ici ان ln ديال a مثلا كانت عندكم a à la puissance 2 راه ماشي هي ln de a le tout à la puissance 2. هادي لو كاري راه عند ليليمون ا ولكن هاد لو كاري راه عند الالين كامل. هادي تختلف على هادي لان هادي شنو تتساوي؟ هاد تتساوي 2 الين دو ا وهادي تتساوي الين دو ا فوا الين دو ا دو فوا جوج المرات. هادي رد بالك الا كان هنا تنهضر لا بويسونس عند ليليمون اللي كاين داخل الالين وهنا لو كاري راه عند الالين كامل. دونك شحال درنا من قاعده دابا؟ درنا 3. ln ديال a plus ln de b هي ln de a fois b ln de a moins ln de b هي ln de a sur b ln de a la puissance n هي n de ln de a. نشوفو قاعدة أخرى ln ديال 1 sur a هو moins ln de a هو moins ln de a. donc l'inverse هو moins ln de a. exemple ln ديال 1 sur 3 هو moins ln de 3. الرابعة شوفوا الخامسة والأخيرة ln de racine de a هو 1 demi ln de a. تنحيدو لا راسين تردو 1 demi ln de a. حتى هادي مهمة. بحال دابا ln ديال racine de 2 هي 1 demi ln de 2. متفقين؟ دونك نعقلو عليهم. كنا شفنا ln de a plus ln de b قلنا هي ln de a fois b ln de a moins ln de b هي a sur b ln de a à la puissance n هي n ln de a ln de a sur a ln de 1 sur a هي moins ln de a ln de racine de a c'est 1 demi ln de a. donc نديرو correction ديال les exercices اللي كنت عطيتكم. donc premier exercice simplifier l'expression suivante. عندنا a est égal à ln de 5 moins 2 ln de 2 plus ln ديال 0,01
هي ln de 5 moins شنو هي 2 ln de 2 كنا قلناها هي ln de 2 à la puissance 2 هاد جوج نعاودو نطلعو هنايا في ليليمون ديال 2 يعني 2 à la puissance 2 plus ln ديال 0,01 donc il y a ln de 5 moins ln de 4 plus ln de 0,01 شنو تعطينا شنو ln de a moins ln de b هي ln de 5 sur 4 هادي عندنا ln de a moins ln de b متفقين plus ln ديال 0,01 شنو تعطينا هادي تعطينا ln ديال ln de a plus ln de b هي ln de 5 sur 4 fois 0,01 donc ln de a plus ln de b هي ln de a fois b هادشي اللي كنا شفنا هادي اللي حسبتيها غتعطيك ln ديال 1 sur 80 هي moins ln de 80 صافي متفقين شوفوا الثانية عندنا b 2 ln de 3 2 ln de 3 moins 2 ln de 2 plus pardon ماشي هادي b 2 ln de 3 plus 1 demi ln de 25 plus ln de 8 moins 2 ln de 6 شوفوا غنسالو راه ما كايناش طريقه وحده راه كاين بليزيور ميثود باش تخرجها غير حنا تنقلب لك على البلي فاسيل فيهم دونك هنا هي شنو هي 2 ln de 3 هي ln de 3 على puissance 2 متفقين شنو هي 1 demi ln de racine de 25 اش قلنا على 1 demi هي ln ديال غاسين ديال 25 عاد شفت معكم هاد القواعد هادو 1 demi ln de 25 هي ln racine de 25 plus ln de 8 moins شنو هي 2 ln de 6 هي ln de 6 au carré alors هي تعطينا ln de 9 ln racine de 25 هي 5 هي ln de 5 plus ln de 8 moins ln de 36 6 à la puissance 2 هي 36 دونك عندنا ln de a plus ln de b تقدر تزيد عليه حتى ln de c شنو تعطيك هي ln ديال 9 في 5 في 8 ln واحد هي ln de a plus ln de b هي ln de a fois b ولا كانت c حتى هي بلس بلس تقدر دير ln de a fois ln de b في ln de c بحال 9 fois 5 fois 8 moins ln de 36 هي ln de 9 fois 5 fois 8 اش قلنا على ln de a moins ln de b هي ln de a sur ln sur b هي ln de a sur b شنو تعطينا هادي 45 9 fois pardon 9 fois 5 fois 8 sur 36 هي 10 ln de 10 دونك هادي كامله عطاتنا 10 دونك هادي اللي كاينه شوفوا واحده اخرى عندنا سي ln de 2 moins racine de 2 plus racine de 2 plus ln de 2 plus racine de 2 plus racine de 2 plus racine de 2 plus ln de 2 plus racine de 2 شو تلاحظوا في هادو عندنا بحال قلتي a moins b في a plus b لاحظتوها دونك عندنا ln ديال شي حاجه ديال a plus ln ديال b شنو غنديروا لها هي سي غتكون ln وحده هذه هي a هذه كلها هي a هذه هي كلها هي b هذه خليها دونك غتعطينا 2 moins racine ديال 2 plus racine de 2 fois 2 plus racine ديال 2 plus racine de 2 plus ln ديال 2 plus racine de 2 دونك عندنا هنايا identité remarquable a moins b في a plus b هي a au carré هي جوج au carré moins racine ديال 2 plus racine de 2 le tout au carré plus ln ديال 2 plus racine de 2 صافين هي ln 4 moins la racine تمشي مع au carré غتبقى moins 2 رد بالك هاد الموا غتدخل على 2 غتدخل على racine de 2 هي تولي moins racine de 2 plus ln ديال 2 plus racine de 2
لأن الأو كاري مشات مع الغاسين مشى مع الأو كاري بقات غير 2 بلس راسين دو 2 وهاد الموان ديالهم جوج هي هادي دونك غتولي عندنا ln 4 moins 2 c'est 2 moins racine de 2 plus ln ديال 2 plus racine de 2 donc ln de a plus ln de b هي ln de a هي هادي fois b هي racine de 2 ونسدو عليها باسكو هاد لو نومبر il est positif هذا 2 moins racine de 2 راه 2 كبر من racine de 2 دونك راه بوزي ما عندناش معاه مشكل وهاد 2 راه بوزيتيف دونك هي ln ديال 2 au carré moins racine de 2 au carré. Donc, ça fait 4 moins 2, il y a ln de 2. 4 ناقص 2 هي 2. Bon, صافي هادشي اللي كاين ساهل هادشي. Donc, نشوفوا deuxième exercice, déterminer l'ensemble de définitions de chaque fonction. نعطيهم l'ensemble de définitions. يعني d de f. Premier exercice 2. La première. Dans une définition d de f. تنكتبوا x appartient à r tel que دونك اش خصو يكون في وسط ال ln عندنا واحد الشرط ديال ال ln تيقول لك ال ln ديال لا فونكسيون u الشرط ديالها خاص تكون هذيك u تكون ستريكتومون بوزيتيف هذا شرط تكون ستريكتومون بوزيتيف دونك شكون u عندنا هي 3x moins 2 خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف هذا هو كونديسيون ديال ال ln يكون هاد ليليمون كي sous ln ou dans ln يكون strictement positif يعني l'élément qui est intérieur de ln يكون strictement positif donc نجي هنا نكتب x appartient de f équivalent 3x supérieur à 2 équivalent x supérieur à 2 tiers هي هادي جات 3 donc d de f x كبر يعني x à 2 tiers x كبر يعني هاد لا بارتي هادي غتكون من 2 tiers jusqu'à plus l'infini 2 tiers exclu علاش باسكو هنا عندنا ستريكتومون ما تكونش داخله معنا الوغ نشوفوا الثانيه f de x ها هي f de x ln ديال x au carré moins 7 ln ديال x au carré moins 7 دونك اش قلنا الشرط ان d de f خاص تكون x appartient à pour tout x appartient à pour tout x appartient à تكون x au carré moins 7 تكون strictement positif donc x appartient d de f équivalent que خاص تكون x au carré moins 7 supérieur à 0 هذه فيها الاو كاري دونك ملي تكون فيها الاو كاري من احسن طريقه نحلوا هاد ليكواسيون هادي نديرو نردوها ايكواسيون نحسبوها ايكواسيون ونديرو طابلو د سين donc نديرو x au carré moins 7 est égal à 0 équivalent que x au carré est égal à 7 équivalent que x est égal à racine de 7 ou bien x est égal à moins racine de 7 صافي ومن بعد نديرو واحد طابلو د سين نديرو فيه x au carré moins 7 هنا moins l'infini هنا plus l'infini je place les solutions racine de 7 moins racine de 7 et racine de 7 هنا s'annule x au carré moins 7 moins racine de 7 racine de 7 هنا تنديرو لو سين ديال a لو سين ديال a هو اللي مضروب في x au carré donc plus plus هنا لو سين ديال moins a donc حنا بغينا لا بارتي بوزيتيف donc هي هادي لا بارتي بوزيتيف d de f moins l'infini moins racine de 7 خارجة علاش moins racine de 7 est exclu parce que عندنا strictement union عاوتاني racine de 7 exclu ما داخلش معانا plus l'infini هذا هو الدومين ديفينيسيون نشوفو لا troisième عندنا هنا x moins 1 sur ln de x moins 1 اش قلنا هنايا الشرط الاول ان ليليمون كي à l'intérieur ديال ln خاصو يكون strictement positif دونك هادي خاصها تكون strictement positif ولكن عندنا واحد الكونديسيون اخرى ان الدينوميناتور اللي هو هذا خاصو يكون نون نول خاصو يكون تيخالف الصفر دونك غادي نكتبو ليهم troisième t de f x appartient à r tel que خاص تكون كونديسيون الاولى x supérieur strictement à 0 x supérieur strictement à 0 et ln de x moins 1 différente de 0
خاص هذه وسط الالين تكون بوزيتيف ويكون الدينوميناتور كامل ديفيرون دو زيرو. Donc x appartient à d de f équivalent que x supérieur à 0 et ln de x différente de 1 moins 1 جبنا جافة équivalent x supérieur à 0 et كيفاش نحيدو ln تندخلو expo يعني x différente de expo 1. Donc شنو هو الانترفال دو ديفينيسيون؟ ها هو خاص تكون x كبر من هاد ليليمون 0 يعني هنا x كبر من 0 jusqu'à plus l'infini avec une condition انها ما تساويش expo 1 يعني هاد expo 1 غنخرجوها غنبداو من 0 بلس لانفيني صوف expo 1 غنحيدو هاد ليليمون هذا. دونك دي دو اف غتكون 0 ما داخلش معانا لان عندنا ستريكتومون صافي ديما ستريكتومون عندنا 0 jusqu'à expo 1 خرجوها union expo 1 plus l'infini صافي. دونك نشوفو exercice اخر. Résoudre dans R les équations proposées. Résoudre dans R les équations proposées. Donc, on va résoudre l'équation. ln de x moins 1 est égal à 1. أول حاجة قبل ما نديرو la solution أو نبداو في la solution ديال هاد l'équation, on doit déterminer le domaine de définition. شرط هذا وارد حتى في ln tu dois déterminer le domaine de définition. نقولو soit d l'ensemble de définition de l'équation. يلا هنا حددنا الدومين هو سميتو تي. دونك تي شنو هو؟ pour tout x appartient R خاص تكون شنو قلنا هاد الالين هاد ليليمون كي على الانتيريور ديال الالين خاص يكون strictement positif. C'est-à-dire que x appartient de f équivalent x supérieur à 1. C'est-à-dire que de f هو من 1 jusqu'à plus l'infini. يلا دابا عاد نبداو نخدمو l'équation ديالنا. قالوا لنا ln x appartient à d de f à d pardon d équivalent ln de x moins 1 est égal à 1. équivalent عندنا هنا كيفاش نحيدو الالين تندخلو اكسبو. دونك غتولي اكسبو ديال الين ديال اكس موان 1 تتساوي اكسبو ديال 1. équivalent ليكسبون غيمشي مع الالين تتبقى اكس موان 1 est égal à اكسبو 1. équivalent ان اكس est égal à اكسبو 1 بلس 1. واش هاد لا فالور هادي كاينه في الدومين دو ديفينيسيون؟ واش اكسبو 1 بلس 1 il est supérieur à 1 كبر من 1. دونك نقدروا ناخذوه كوم سوليسيون لانه ما كانش ابارتيان لانترفال 1 بلس لانفيني بحال دابا كون خرجت لينا هنا 0 اولا ناقص 2 اولا ناقص 3 ما غاديش نقولوا عندها سوليسيون كاع ما ناخذوش كوم سوليسيون نقولوا لونسومبل فيد. ولكن هاد لا سوليسيون elle appartient au domaine de définition. دونك غنقولوا s est égal تحول لا كولاد x pour 1 plus 1. Alors, on passe la deuxième. Maintenant, ln 2x moins ln de 3 est égal à 0. Donc, أول حاجة خصنا نديرو الدومين ديفينيسيون soit d l'ensemble de définition de l'équation. D, l'accolade, pour tout x appartient à R, tel que, c'est un nombre positif. On va dire x. En gros, 2x, ça se compte strictement positif. Yani x appartient à D, équivalent, 2x supérieur à 0, ça veut dire que x supérieur à 0, parce que 2, c'est un nombre positif. ما عندوش مشكل يعني كما تقولوا نتوما غادي تجيب 0 غادي تجي 2 تحت من 0 غتولي 0 sur 2 هي 0 اولا تقسم على جوج هنا وتقسم على جوج هنا غتعطيك x supérieur à 0 يعني d
هو 0 plus l'infini. D'abord, l'équation ديالنا x appartient à t équivalent ln ديال 2x moins ln de 3 est égal à 0. شنو غنديرو هنا؟ غادي نديو هاد ln de 3 لهاد الشيء، غتولي ln ديال 2x est égal à ln ديال 3. الوغ عندك واحد القاعده بلا ما تدخل اكسبونسيال، يمكن لك تدخل اكسبو هنا واكسبو هنا. الا دخلتي اكسبو هنا شنو غتولي؟ غتمشي ln، ولا دخلتي اكسبو هنا غتمشي ln، غتبقى جوج x تساوي 3. وانت عندك قاعده تتقول ln de a est égal à ln de b équivalent ان a تساوي b. ها هي هادي ln de a تساوي ln b équivalent ان جوج x تساوي 3. Ça veut dire que x est égal à 3 sur 2. وهاد 3 sur 2 يعني 3 demi واش appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. أيه appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. علاش؟ لأن nombre positif راه أكبر من الصفر appartient à t. Donc S, l'ensemble de solutions, il y a 3 sur 2. Je vois un autre exemple. هنا ln ديال x plus 2 est égal à ln de 6x moins 2. هنا الدومين définition غنقولو L soit نكتبوها بعدا ln ديال x plus 2 est égal à ln ديال 6x moins 2. Donc عندنا soit d l'ensemble de définition de l'équation. L'équation ديالنا هي ln ديال x plus 2 plus ln de x moins x 6x moins 2. Donc شنو خصو يكون d x appartient à r tel que خاص تكون هادشي اللي وسط ln يكون بوزيتيف. ايوا وخاص خاص حتى هادشي اللي وسط ln لان عندنا ln و ln فيه x وهذا ln فيه x. دونك حتى هذا خصو يكون بوزيتيف. متفقين بجوج. دونك x appartient à t équivalent خاص تكون x supérieur à moins 2 et x supérieur هانتوما غنديو 2 لهيه غتولي 2 غتولي 6x غتولي بحال هكا غتولي 6x كبر من جوج يعني x كبر من جوج على 6 يعني على 1 على 3 جوج على 6 هي 1 على 3. دونك x supérieur à 1 tiers. دونك هنا كيفاش نحسبوا الدومين ديفينيسيون؟ هنا قلنا x خاصها تكون كبر من ناقص جوج وخاص x تكون كبر من 1 على 3. شو تنديرو لانترسيكسيون ديال هاد دو زانترفال يعني من موان 2 بلس لانفيني. اشنو قالنا؟ انت شوف معايا مزيان. هادشي اللي تنرسم دابا بلا ما ديرو نتايا لو جور ديال ليكزامان في الوقت التحرير يعني باش تفهم. عندك اكس كبر من موان 2 ها هي موان 2 نحطو موان 2 هي الاولى ونحطو ان تيغ هي الثانيه لان ان تيغ كبر من موان 2. هنا عندنا بلس لانفيني هنا عندنا موان انفيني. دونك اكس سوبيريور ا موان 2 يعني هادشي و اكس قال لك سوبيريور ا ان تيغ يعني هادشي. إذا فين تيتقاطعو بجوج تيتقاطعو في ان تيغ بلس لانفيني. هذاك هو الدومين ديفينيسيون. دونك تي هو ان تيغ جوسكا بلس لانفيني ولكن ان تيغ اسكلو باسكو ما عندنا ستريكتومون. متفقين؟ دونك حنا درنا الدومين ديفينيسيون هو ان تيغ بلس لانفيني. دابا نرجعو ليكواسيون ديالنا. قلنا x appartient à t équivalent ln ديال x plus 2 est égal ln شنو عندنا est égal ln ديال 6x moins 2 équivalent ln تنحيدو ln نحيدو ln ندخلو اكسبو هنا وندخلو اكسبو هنا يعني تيتحيد ln وتيتحيد هنا ln راه كيما وريتكم في اللي قبل. دخلنا اكسبونسيال هنا غتبقى غير x بلس 2 غيمشي ال مع الاكسبون وندخل اكسبون هنا حتى هو غيمشي مع ln غتبقى 6x موان 2 équivalent نجيبو لي زيكس لهاد الجهه تولي x موان 6x est égal à موان 2 موان 2. دونك équivalent عندنا هنا موان 5x est égal موان 4 équivalent عندنا x est égal à 4 sur 5
moins 4 sur moins 5, il y a 4 sur 5. Wesh 4 sur 5, elle est supérieure à 1 tiers. Ah, elle est supérieure. 4 على 5 كبر من 1 على 3. باش لا بغيت ما عرفتيهاش ديرها في كالكولاتريس، قسم 4 على 5 في كالكولاتريس وقسم 1 على 3 وغتعرف بان 4 على 5 راه كبر من 1 على 3. يعني ابارتيان دومين ديفينيسيون ديالنا راه كاين، لان قال لك لي نومبر سيكونوا في الانترفال 1 تيير بلس لانفيني. دونك هنا غادي نديرو اس هي 4 sur 5. زين نشوفوا اخر وحده هنا. عندنا هنا ln ديال x moins 2 plus x plus 2 est égal de ln de 2 plus ln de 3. Donc عندنا soit t l'ensemble de définition de l'équation